إذاعة وسط الدلتا من طنطا. الأستاذ الدكتور الحسيني الوكيل استشاري الجراحة والشاهد على أحداث مذبحة بحر البقر والطبيب المعالج والذي قام بإغاثة مصابي وشهداء بحر البقر خلال هذه الأحداث. يعني اتكلمنا حول شهادتك على هذه الأحداث ووقائع ما حدث خلال القصف الصهيوني لمدرسة بحر البقر وما حدث بعدها من إغاثة المصابين والجهود الطبية التي قمتم بها لإغاثة المصابين في هذا الحادث. بسم الله الرحمن الرحيم. والله حدث البحر البقر بالنسبة لي يعني من الأشياء التي لا يمكن أن تنسى. أنا كنت أعمل بمستشفى الحسنية من فترة من سنة 67 لغاية مارس 70 قبل الحادث بشهر كنائب في قسم الجراحة. نقلت إلى مستشفى الزقازيق الجامعي في أول مارس سنة 70. في يوم الحادث سمعت بالخبر المؤلم فغلي الدم في عروقي، وكان القرار الوحيد الذي اتخذته أن لابد أن أكون متواجد إلى جانب هؤلاء الأطفال لمحاولة مساعدتهم بقدر الإمكان، وذلك لسببين مهمين. لأنني عملت منطقة الحسنية فترة طويلة ولي علاقات طيبة بكل أهل وأهالي الحسنية وبعتبرهم أهلي. نمرة 2، لأني عملت بمستشفى الحسنية مدة 3 سنوات وأعرف كل كبيرة وصغيرة في المستشفى، وأعرف أن الأطفال محتاجين لرعايتي أكثر من أي طبيب آخر لم يكن له علاقة بالمستشفى. ثانيا، علاقتي الطيبة مع جميع العاملين بالمستشفى، فلذلك اتخذت قراري وتركت مستشفى الزقازيق الجامعي وتوجهت فورا إلى مستشفى الحسنية دون أن تعلم إدارة المستشفى أي شيء الذي أعمل به، دون أن تعرف أي شيء عني. وعندما توجهت المستشفى وجدت مهرجان شعبي، الكل يبكي والكل يصرخ، الستات والرجال والنساء والأطفال، وآلاف من الناس متجمعين حول المستشفى. دخلت المستشفى وكل الأطباء والزملاء رحبوا بوجودي، ودخلنا المستشفى وبدأنا نعمل العمل، والحمد لله وفقنا إلى أن نقوم بعمل باهر لم نكن نستطيع أن نعمله في الظروف العادية. وهذا يؤكد أن الإنسان به طاقات لا يشعر بها إلا عند حدوث الكوارث والمصائب. الإنسان ربنا خلق فيه أشياء كامنة لا تظهر إلا في الظروف الصعبة. أستاذ الدكتور الحسيني الوكيل، الطبيب المعالج في أحداث مذبحة بحر البقر، يعني نقول يا فندم يعني طبيعة إصابات الأطفال وقتها، ويعني هل يعني المستشفى كانت إمكانياتها تسمح بعلاج الأطفال؟ يعني أكيد كان حدث دعم من جميع منظومة الصحة في مصر في هذا الوقت لهذا الحادث. هو طبعا المستشفى الحسينية مستشفى صغيرة وما كانتش ممكن تؤدي هذه الخدمة الرائعة التي قمنا بها إلا بعد أن الحمد لله معاونة بفضل من الله أولا وبمساعدة الأهالي انصهرت مشاعر كل الناس، المسلم والمسيحي والمتعلم والجاهل والكبير والصغير والراجل والست، كله عايز يعمل أي حاجة يساعد بها هؤلاء الأطفال. ناس كتير، آلاف من الناس جم، اللي جاي يتبرع بالدم واللي جاي يشوف احنا لازم لنا ايه من أدوية وعلاجات عشان يشتريها على حسابه،
واللي جاي عشان يساعدنا في عملنا، واللي جاي يجيب لنا الأكل والشاي والشرب. وبعد قليل وصلت الإمدادات الطبية من مديرية الصحة ومن المستشفيات المجاورة، بنوك دم متنقلة وأجهزة وآلات وأدوية وعلاجات، وجميع الأخصائيين في جميع التخصصات. وبدأنا العمل ولم ننتهي من العمل إلا صباح اليوم الثاني. طبعا كانت في إصابات كتيرة جدا ومتنوعة، كسور في جميع الأطراف، نزيف بالبطن، تهتك بالأمعاء، تهتك بالكبد والطحال، نزيف بالمخ، تهتك بجميع أنسجة الجسم. والحمد لله احنا وجميع الأطباء بما فينا طبيب الأسنان كان يساعدنا في عملنا، الصيدلي كان يساعدنا في عملنا، طبيب العيون كان يساعدنا في عملنا. كل الناس اعتبرت ان المصابين دول ابنائهم، والكل عايز يعمل اقصى ما يمكن في سبيل انقاذ حياة هؤلاء الاطفال. وجهت طبعا تخصصات في جميع التخصصات المختلفة وصلت المستشفى بعد ساعات قليلة. وكان عندنا غرفة عمليات واحدة، عملنا 4 غرف عمليات طوارئ أخرى، وأصبح عندنا حوالي 5 عمليات و5 فرق من الأطباء يعملون في جميع تخصصاتهم. وزي ما قلت لحضرتك، الحوادث بتظهر الطاقات الكامنة التي خلقها الله فينا، ولا تظهر إلا عند حدوث الكوارث. وبفضل الله تمكنا دون أكل أو شرب أو نوم وأكثر من 12 ساعة نعمل. تمكنا في خلال حتى طلوع فجر حتى صباح اليوم الثاني ونحن نعمل إلى أن أنهينا كل الجراحات المطلوبة. وفضلت مع الأطفال في المستشفى أكثر من 19-20 يوم، وأنا لا ناسي تماما أن أنا موظف في مستشفى الزقازيق. عند خروج آخر مجموعة من الأطفال وبتوقيع على خروج آخر مجموعة من الأطفال، تذكرت أنني أعمل مستشفى الزقازيق وليس هذا المستشفى هو مكاني. أخذت بعضي وتوجهت، طبعا سلمت على زملائي وودعتهم وشكروني على ما اللي عملته، وطلعت على مستشفى الزقازيق الجامعي. جيت أمضي في دفتر الحضور، الموظف منعني. اللي تمضي ازاي يا دكتور؟ ده انت غايب أكتر من 2 أسبوع، اللي هي أقصى مدة غياب. انت محال للشؤون القانونية كإجراء تمهيدي لفصلك من الخدمة. ازاي الكلام ده؟ انا كنت في مستشفى الحسينية. قالوا لي احنا ملناش دعوة في مستشفى الحسينية في امريكا. اخذت بعضي وتوجهت الى مديرية الصحة، وكان مدير الصحة اسمه الدكتور عبد الحي محمد عبد الله، كان ما شاء الله سمين كده. قلت للسكرتير في دكتور بره اسمه الحسيني عايز يقابل حضرتك. الراجل ساب اللي في ايده، قال له دخله فورا، وساب كل الناس اللي معاه. اول ما دخلت تهلل في وجهي مبتسمة، ازيك يا حسيني وازاي الاطفال عاملين ايه؟ كويسين؟ كان بيجي المستشفى كتير وعارفنا حافظنا يعني. قلت له يا فندم اخر دفعة من الاطفال النهاردة خرجت وتم شفائهم جميعا والحمد لله. قال لي طيب يا حسيني انت عايز اي خدمة من المديرية؟ قلت له يا فندم انا جاي النهاردة اوقع في دفتر الحضور، فالموظف منعني. قال لي منعك ازاي يا ابني؟ انت مش في مستشفى الحسينية؟ قلت له يا فندم ده انا مستشفى الزقازيق العام. قال لي اه. ورحت ازاي مستشفى الحسينية يا حسيني من غير ما تستأذن من إدارة المستشفى؟ قلت له يا فندم والله ساعة ما سمعت الخبر
نسيت كل شيء، وأصبحت الفكرة اللي مسيطرة عليا إن أنا لازم أكون متواجد بجانب هؤلاء الأطفال، لأن أنا حسيت إن أنا أكتر واحد هيقدر يخدمهم. إحساسي إنهم أهلي وبيتضربوا بالطيران، وإحساسي إن أنا المستشفى الحسينية بتاعي وكل العاملين على صلة طيبة بيا، وأعرف كل كبيرة وصغيرة في المستشفى. ابتسم وانجعص للخلف. أنت يا حسين بتشتغل في عزبة؟ أنت مش عارف إنك موظف حكومة؟ قلت له يا فندم والله ساعة ما سمعت الخبر نسيت كل شيء إلا إني أكون بجوار هؤلاء الأطفال وأقدم لهم أقصى ما يمكن من المساعدة. ابتسم وانجعص على الخلف وقال لي أنا أحييك وأحيي جميع زملائك اللي كانوا معاك في المستشفى. دي نمرة واحد، بس ما تنساش إنك موظف حكومة، والموظف الحكومي في قواعد ونظم بتربط العمل الحكومي. راح ماسك سماعة التليفون وضرب على مدير مستشفى الزقازيق. يا عبد الحميد، كان اسمه عبد الحميد إبراهيم، يا عبد الحميد عندك دكتور اسمه الحسيني متغيب عن العمل أكتر من مدة الانقطاع اللي هي ل 14 يوم، وبعت له انذارين بالفصل. أنا عارف يا عبد الحميد إن أنت محوله للشؤون القانونية في سبيل إجراء فصله، أنا عارف، وعارف إنه زاد عن مدة الانقطاع المسموح بيها. الكلام ده كله أنا عارفه. أنت عارف أنا عارف ليه يا عبد الحميد كده؟ لأن أنا اللي بعته مستشفى الحسينية. أنا كنت مكلفه بمأمورية رسمية في مستشفى الحسينية طوال هذه المدة. الغي كل الإجراءات اللي اتخذتها ضده. هو رجع له دلوقتي وأنا هديله جواب ليك إن أنا كنت مكلفه بمأمورية رسمية. ماشي يا عبد الحميد؟ وحط السماعة. قال لي شكرا على اللي انت عملته، ويا ريت كل شبابنا يكون عنده هذا الشعور الوطني العظيم. بس قبل أي شيء لا تنسى إنك موظف حكومي، والعمل الحكومي له ضوابطه. ماشي يا حسيني؟ ماشي. شكرا يا حبيبي على اللي عملتوه، واللي عملتوه شيء رفع راسي في مصر كلها، مش في وزارة الصحة بس. دكتور الحسين الوكيل، يعني الطبيب المعالج وشاهد على احداث مدرسه بحر البقر، يعني نقول هل هناك ايضا ليك ذكريات مع سواء الاطفال، ليك ذكريات مع الاطفال المصابين، مع اسر الاطفال، يعني مع الاهالي، ذكريات خلال يعني تواجدك في المستشفى في هذه الفتره؟ والله يا فندم كل الناس كانت بتحيط بينا، سواء من أهالي الأطفال أو من الأهالي التانيين. الكل كانوا بيحيط بينا وبيحاولوا يقدموا لينا أي خدمات. والشيء الجميل الرائع إن وإحنا بنشتغل إحنا والممرضات الكل يبكي، الممرضات تبكي وإحنا كلنا بنبكي وإحنا بنشوف ونلتقي من جروح. أبص ألاقي الطفلة المصابة أو الطفل المصاب عمال يطبطب على وشنا. بتعيط ليه يا دكتور؟ بتعيطي ليه يا أبلة؟ إحنا كويسين الحمد لله، أنتوا بتعيطوا ليه؟ إحنا كويسين. أبص ألاقي واحد من الأهالي جايب إيد مقطوعة ورجل مقطوعة، والنبي يا دكتور إيد الواد اللي هناك ده لو سمحت خيطوها. يا دكتور نعم. والنبي في عيل من اللي بيقولوا ماتوا إحنا حاسين إنه بيتنفس، نجر وراهم. عندنا إحساس جايز يكون صحيح رغم إن إحنا متأكدين، ولكن إحساسنا إن إحنا عايزين نعمل أي حاجة فكان بيخلينا نصدق أي كلام. كان في نوع من التعاون الوثيق بيننا وبين الأهالي، والأهالي كلهم اعتبروا إنه الأطفال دوم ولادهم. لو حضرتك شفت المنظر، آلاف من الناس أهل المصابين وأهالي البلد الكل بيعتبر إن الأطفال دول ولادهم،
وعايزين يعملوا أي حاجة في سبيل إنقاذهم. طبعا التنفيذيين والشعبيين، والأستاذ سعد سلامة كان مدير كان الحزب الاشتراكي يميها، ومجموعة من التنفيذيين ومجلس المدينة، والكل كان محيط بينا، والشرطة اللي جاية عشان تنظم الأهالي، الكل انضم معانا، والكل عايز يساعدنا، والكل واقف معانا، والكل اللي رايح يجيب لنا أكل، واللي رايح يجيب لنا شاي. طب يا دكتور، طب انتوا تعبتوا تريحوا شوية، احنا نقف حوالين الأطفال، طب احنا هناخد بالنا من المحاليل، طب لو حصل أي تغيير بالنسبة لأي طفل هنبلغكم، بس انتوا صعبانين علينا، انزلوا روحوا شوية. مفيش. فقدنا الإحساس بالألم والتعب والجوع والعطش وقلة النوم، وأصبح كل همنا إن احنا ربنا يوفقنا ونعمل كل الإجراءات اللازمة في سبيل إنقاذ هؤلاء الأطفال. دكتور الحسيني الوكيل، يعني الشاهد على احداث بحر البقر والطبيب المعالج في هذه الاحداث، يعني هذه الروح الجميله وايضا روح انتصار اكتوبر، يعني كيف نستعيد هذه الروح حاليا؟ سواء في تقديم رساله الطب، سواء روح المواطنين، يعني احساسهم بالوطن، يعني هذه الروح كيف نستعيدها؟ والله يا فندم، بصراحه السؤال بتاع حضرتك صعب والإجابة أصعب. معلش أنا آسف، هقول الناس اتغيرت إلى حد كبير، والإعلام للأسف الشديد الإعلام برضو بعيد عن مشاعر الناس، وبيهتم بالحاجات التافهة، الممثلين والمطربات والكلام الفارغ ومفيش الوطن، والإحساس أصبح ضعيف بالنسبة للناس. يعني بتوحدنا الكوارث، هنستنى لما يحصل كارثة عشان نتوحد؟ لابد يكون فيه تغذية من الإعلام، لابد يكون إعلام وطني، يعود الإعلام وطني كما كان. ده احنا كنا لما بنسمع أغنية وطنية شعرنا بيقف، لما بنسمع مجرد إن احنا نسمع أغنية وطنية كان شعرنا بيقف. دلوقتي خلاص في بلادة. ايه اللي جرى للناس؟ مسؤولية الإعلام ومسؤولية التعليم والتربية والتعليم برضو. وبرضو في جانب مهم جدا مش عايز أتطرق ليه بالتفصيل، مسؤولية الأزهر في مقاومة الإرهاب. الأزهر على عيننا وراسنا، والأزهر كان له دور كبير جدا أيام الاحتلال البريطاني والفرنسي، كان هو اللي بيقود البلد. فين الأزهر دلوقتي؟ بنشوف حوادث إرهابية كل يوم. الناس دول أصلا في إرهابيين غيروا تفكيرهم، ففين دور الأزهر في أنه يصلح هذه الأفكار الخاطئة؟ نتمنى أن يعود الأزهر الشريف إلى سابق عهده ويكون له الدور الرئيسي في قضايانا الدينية، ونثق فيه كما كنا نثق فيه في الماضي. والمشكلة برضو مهمة جدا، الفيسبوك برضو غير برضو غير فكر الناس خالص. فمش عارف يعني، هي الموضوع عايز دراسة كبيرة، مش أنا اللي هقدر أجاوب عليها لوحدي. دكتور الحسيني الوكيل، يعني الطبيب المعالج والشاهد على احداث بحر البقر، شكرا ليك يا فندم، ونتمنى ليك دائما التوفيق ان شاء الله. ربنا يخليك.